السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هنشوف دلوقتي فيديو لمنتظر علي الشمري قبل موته بلحظات، وهو بيشكي معاناته ان هو مش قادر ياكل ومش قادر يشرب. تابع الفيديو لحد اخر، وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. فشلت في العملية؟ فشلت العملية، رجعت سويتها وين؟ في العراق. اي. يومين ثلاثة ورا العملية فشلت العملية. وهسه كون شنو؟ كون يشوفون صدري، يشوفون رقبتي منه. هسه يعني هيك جاي تصير الحالة؟ بعد لازم اسوي. الله اكبر. واشيل معدتي من هذا مكانها وياه. هاي شنو؟ وهاي صار لي 6 اشهر تقريبا باطول تماما. انت صار لك شهر يخلوا لك الاكل منه. هاي صار شهر كله منه. شوف. من انا. سوق ولزاق. اي. ايه. الله يكون بعونك. وهاي. زين، يعني هسه لا مي بحلقك لا ابد. هاي صار شهر وبعد شهر. لا والله. كنت بعد شهر اتحمل هاي الوضع. ليش؟ لان هسه صاير زرف بالمعدة. جرح اكو داخل المريء. اي. لا، اذا اكل واشرب يعني يتسرب، واذا يتسرب يصعد وين؟ للرئه، تنترس الرئة تسلمها. لا لا، ان شاء الله. عمرك طويل، عمرك طويل ان شاء الله، ابو حسون الطيب. وش تحتاج امانه؟